اوراس ستار. ابو الراس المبدع اخويا، هذا الصوت الشفاف والاحساس والاختيار الخطر والنجاحات اللي دائما الله يوفقني بيها ويا اوراس ستار. يقولون يمسك بقربه. لا هو ساعد يعني فريداوي، بس احنا قريبين بالقلب. لربما من يعني هو اذا اكو قرابة فهو ساعدي وام ساعديه اللي ربتني. لا يعني لا الشارع يقولون انه اكو قرابة، يعني ابن خاله ابن عم كذا هيك، حتى ما احجم علاقتنا، يعني كان من نقول لا مو قرايبي كانها مو حلوة. تمام. اوراس اخوي وحتى اخوانه، والده والدي. حلو. يعني من اروح لهم احس روح ببيتي يعني. حلو. نريد واحد من جرحنا يشيلنا، القنبلة، قنبلة غنائية. هذا العمل اسمحوا لي افتخر به. أهم عمل قدمته بحياتك؟ والله إذا أقول هيك أضمها لنفسي يعني. أنا أشوف الأهم عمل قدمته بحياتي بعدني ما مقدمه. إلى حد الآن نقول نتاجك إلى حد هذه اللحظة. هو عمل مهم، ليش؟ لكن مو أهم عمل. أولاً هو على عاتقنا، يعني ما حد دعمنا. وأكثر شيء هو أوراس خطية يعني صرف عليه، وكان أخونا الرائع المنتج أبو شمس كان ويانا أيضا، وهو إخراج أحمد النادي، وكنا لما جميلة. حتى حيدر عبد الثامر الممثل الرائع كان ويانا يلم الناس هيجي واقف ويانا عوالك. صورنا الموقع رمي، الموقع حقيقي يعني، هو وين؟ صورنا بالشعب. تخيل الناس أو المطربين أغلبيتهم كانوا مسوين أغاني وطنية في وقتها عن الانتخابات. عن الانتخابات. احنا فتنا wrong side، بحيث يعني ما اخفيك يعني لوهله شوية ترددنا، ها خاف تصير مشكلة، بس الحمد لله يعني الكل تفهم، الكل تفهم ولا واحد تعرض. فكرة منو؟ العمل فكرتنا يعني انت اوراس قاعدين انا واوراس، وسولفنا ليش ما نسوي هيك عمل، كتبناه، اوراس لحنه، ابو شمس الله يذكره بالخير قال انا اندل مكان يصلح لهذا الموضوع. هو الرجال الله يذكره بالخير اخذنا بايده واخذنا بسيارته ورحنا، وكان ويانا احمد منادي، وصار العمل الحمد لله والناس حبته. هسه هو اهم عمل لو ما يعتبر اهم عمل؟ عمل مهم، عمل مهم جدا. عمل مهم يعني انا في رايي، بس هاي اهم. اذا تسمح لي انطي رايي. اتشرف والله. انا في رايي انه اهم عمل قدمه وراح يقدمه على الفريداوي هو نريد واحد من جرحنا يشيلنا، بسبب انه قد يكون 90 او 95% من العراقيين سامعي وحافظ. الحمد لله. يعني ما ابالغ يعني، خصوصا في عمل عفوي كان وبسيط. نعم. ولامس جراحه وايد. لله ينمو صدقني. والله احنا ما التمسنا رضا واحد. بس هو طلع مو قرايبك، توجه له التحية؟ هو اوجه له روحي، هذا اوراس اخوي حبيبنا اوراس، تحية الفنان المبدع اوراس ستار.